السلام عليكم. اذا قبل ما نبداو المراجعه ديال الامتحان الجهوي غادي نزيدكم كلكو زيكزارسيس في هاد الدروس. الوغ هنا واحد لا سيري ديكزارسيس في الدرس لو بوا اي لا ماس واخر درس في لا ميكانيك. او بالنسبه لا سيري ديكزارسيس غنخليها لكم سو فورم دو بي دي اف. او نبداو بالاكزارسيس الاول. اذا قبل ما تشوفوا التصحيح رجعوا بعدا للدرس ديالكم قراوه مزيان، راه فيه المعلومات كاملين اللي غادي تحتاجوهم باش تخدموا هاد لي زيكزارسيس. حاولوا تخدموهم بوحدكم، عاد رجعوا شوفوا التصحيح ديالهم باش تستافدوا منهم. او نرجعوا لا كيسيون كومبليتي لو طابلو سويفون. او باش تعرفوا تكملوا هاد لو طابلو ضروري ما تكونوا عارفين تفرقوا ما بين لو بوا اي لا ماس. او قلنا بان لو بوا سي اون فورس. باغ اكزومبل لا قلنا لو بوا دان كور سور لا تير هي لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور سو كور، يعني داك القوه اللي كتطبقها الارض على هذا الجسم، يعني الجاذبيه ديال الارض. لا ماس ما كتعلق غير بلا ماتيير، لا كونتيتي دو ماتيير اللي كاينه في هذا لو كور. اور بالنسبه لو بوا قلنا سي اون فورس، وبالتالي لا فورس عندها 4 كاركتيرستيك. ما بين هاد لي كاركتيرستيك كاين لانتونسيتي دو بوا. الوغ هنا شنو طلبوا منا؟ لو سيمبول ديال لا ماس. الوغ بالنسبه لا ماس كنرمزوا ليها ب تي تيم. بالنسبه لانتونسيتي دو بوا الوغ سي بي، كنكتبوها ماجيسكول وما كنديروش هنايا فلاش. الوغ فوقاش كنديرو فلاش؟ فاش كنجيو نرمزو لو بوا كامل هاد لا فورس هادي. اما لانتونسيتي يعني لا فالور ما كنديروش هنا هاد لا فلاش. بالنسبه للانسترومون دو ميزور، الوغ باش نحسبو لا ماس كنحسبوها على دون بالونس. الوغ سي لا بالونس. بالنسبه لانتونسيتي دو بوا باش نحسبو هاد لا فالور ديالو على دان دينامومتر. puisque c'est une force, alors باش نحسبو l'intensité de la force كنستعملو un dynamomètre. بالنسبه لونيتي دو ميزور نعطيو غير لو سامبول ديالها. alors la masse l'unité c'est kilogramme، يعني هذه l'unité في لو سيستيم انترناسيونال. بالنسبه للانتونسيتي دو بوا l'unité ديالها هي نيوتن. alors est-ce qu'il varie selon le lieu؟ يعني مثلا واش كتبدل القيمه ديال لا ماس الا بدلنا المكان فين كنحسبوها. alors بالنسبه لا ماس لا فالور ديالها انفاريابل ما كتبدلش. يعني الا حسبنا لا ماس ديال واحد لو كور في لا سيرفاس دو لا تير في السطح ديال الارض، ولا حسبناها في شي كوكب اخر، راه غادي تعطينا ميم فالور، لان هي كتعلق قلنا غير بلا كونتيتي دو ماتيير اللي كاينه في هذا لو كور كامل. alors هنايا نو، يعني ما كتبدلش، ما كتعلقش هي بالبلاصه فين غادي نحسبوه هاد لا ماس ديال لو كور. بالنسبه لانتونسيتي دو بوا الوغ هو العكس ديال لا ماس، يعني كتبدل لا فالور ديالو. يعني الا حسبنا لانتونسيتي دو بوا على سطح الارض ماشي حسبناها في سطح القمر ولا في شي كوكب اخر. الوغ هنايا وي، لان لانتونسيتي دو بوا ديبون دو ليو، يعني لا تغير لو ليو المكان راه غادي تغير حتى لا فالور ديالها. هادشي اللي غادي نشوفو في ليكزارسيس 2. alors la masse d'un corps A sur la surface de la Terre est 38 kg, sachant que l'intensité de pesanteur à la surface de la Terre est 10 newtons par kilogramme. alors 1. Donnez la relation entre la masse et le poids du corps. alors هاد la relation هي اللي مهمه في هاد الدرس كامل، يعني ضروري خاصكم تعرفوا العلاقه اللي كتجمع ما بين la masse و l'intensité de poids. alors P, l'intensité de poids, est égale la masse fois l'intensité de pesanteur. alors هاد G كنقصدو بها l'intensité de pesanteur. او قلنا بان لا ماس ما كتبدلش لا فالور ديالها. alors علاش هاد l'intensité de poids كتبدل؟ لان هاد G هاد l'intensité de pesanteur كتبدل لا فالور ديالها، يعني هي كتعلق بلو ليو بالمكان. alors في سطح الارض يعني في الكره الارضيه كامله يعني كتغير بواحد لا فالور اللي هي صغيره بزاف، وبالتالي في الارض كناخذوها هي 9.8. مي في لي زيكزارسيس كيعطيوكم 10، يعني غير باش يجيكم الحساب ساهل. alors مع هاد العلاقه يعني خاصكم دابا حتى الا عطاوكم لو بوا وعطاوكم هاد لانتونسيتي دو بوزونتور تعرفوا تحسبوا ام لا ماس. alors لا ماس هي بي ديفيزي بار جي. ولا مثلا الا عطاوكم انكم تحسبوا هاد لانتونسيتي دو بوزونتور alors هي بي ديفيزي بار ام. يعني هاد لي 3 ريلاسيون خاصكم تكونوا ضابطينهم وتعرفوا لي زونيتي. alors قلنا بالنسبه لو بوا لونيتي ديالو هي نيوتن،
بالنسبة لا ماس بالكيلوغرام وبالنسبة للانتنسيتي دو بوزونتور هي نيوتن بار كيلوغرام. علاش هاد لي زونيتي مهمين؟ لان في ليكزارسيس هاد لا ماس كيعطيوها لكم غالبا كيعطيوها لكم بالغرام، ضروري ما تحولوها للكيلوغرام. Alors de calculer l'intensité du poids du corps A sur la surface de la Terre. Alors هنا عندي العلاقه اللي كتجمع ما بين لو بوا و لا ماس. عندي عطاونا لا ماس شحال، عطاونا جي في لا سورفاس دو لا تير، عطاونا لا فالور ديالها. alors كنعوض بهاد لي فالور، كنرد البال غير لي زونيتي، كنشوف واش لا ماس بالكيلوغرام. alors هنا راها بالكيلوغرام وبالتالي ما غاديش يكون عندي شي تحويل. alors le poids du corps sur la surface de la terre كنزيدو هنايا تي، يعني في la surface de la terre هي la masse ديال le corps fois g في la surface de la terre. alors بالنسبه لا ماس 38 كيلوغرام وبالنسبه للجي عطاوها لنا سي 10 نيوتن بار كيلوغرام، وبالتالي كنلقى لو بوا دو كور سور لا سورفاس دو لا تير سي 380 نيوتن. ما ننساش لونيتي. 3 quelle est la masse du corps sur la lune؟ طلبوا منا نحسبوا الكتله ديال هذا الجسم في سطح القمر. انا الا ما كنتوش فاهمين الدرس مزيان غادي تمشيو تبقاو تقلبوا كيفاش تحسبوا هاد لا ماس. مي الا ضابطين الدرس ديالكم غادي تعرفوا بان لا ماس ما كتعلقش بالمكان فين كنحسبوها، يعني هي ان فاريابل نو شونج با، لا فالور ديالها ما كتبدلش. يعني الا كان هاد لو كور عنده لا ماس دو 38 كيلوغرام في لا سورفاس دو لا تير راه غادي تبقى ميم ماس، يعني حسبناها في لا سورفاس د لا لون ولا يعني في القمر ولا في المريخ ولا في اي كوكب اخر غادي تبقى عندها ميم فالور. وبالتالي شنو كنكتبوا؟ لا ماس دان كور نو ديبون با دو لو يي سو تروف، يعني عندها واحد لا فالور ان فاريابل نو شونج با. alors la masse du corps A est identique sur la terre et sur la lune عندها ميم فالور، يعني la masse la lune c'est 38 kg. alors calculer l'intensité du poids du corps A sur la lune. alors باش نحسبوا l'intensité du poids sur la lune غادي نطبقوا même relation. alors P هاد المره sur la lune est égal M قلنا ما كتبدلش fois G في la lune. alors عطينا G في la lune وعطينا la masse. alors la masse قلنا ما كتبدلش هي هذه، هي 38 كيلوغرام، ونضربوها في G اللي هي 1,63 نيوتن بار كيلوغرام، وغنلقاو 61,9 نيوتن. alors كنلاحظوا بان لو بوا دو كور سور لا لون صغير بزاف لو بوا دو كور سور لا تير. حاولوا تكملوا لي زوطر زيكزارسيس اللي بقاو باش نشوفوا التصحيح ديالهم.